كانت ال لانك جبت نقزت على ماما مصر عامله ايه؟ احكي لي احنا في المطار ايه ما كناش بنعمل حاجه اصلا غير عمشين نتصور رجعت لقيتك اهو شرم تحفه جليفه مالي بالذات احكي بالذات انا والله انيس لسه ما عملت انيس عملتك غير قلت انيس شو طلع عملت خلاص شو بكي ما خلتنيش ما ابغى نعمله انيس كثير عم يحبوكي في مصر قولي خد بالك على ما بعد انت قولوا لي خد بالك على سهيله عندها جماهيريه كبيره تعالوا ليكم جبت لكم لا شو هذا اصلا شو هذا يا الله تخيل اكاديميه والله تخيل كنا بالاكاديميه حبيبي شو لك مسمارين يا ولد عم نبرزش وجبت لي طلعت سلم الطياره مش بيبقى في راجل بينظم ال قام جامد كده صور معاك انت متخيل لا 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 بعد كده بقى متفقوا معانا ان الناس بكره الساعه 11 الصبح لازم نيجي نقابلكم تاني هنجيلكم على بجد بجد الاكاديميه من غيركم بجد جينا لكم تاني خلاص لميس بتموت فيك عايز تخلي لميس اللي بقول لك قابلتها في المطار دي قابلتها في المطار احبك جدا وبتقول لي لازم تبقى تقول اسمها بس بالليل على بالليل بعد الايفال كده عشان هي بتتفرج هي مطار لبنان لا في القاهره مصر القاهره هلا جت هات سلم العرفيال قالت سلم العرفيال خليه يقول اسمي وهو بيتنطط كده وهو مجنون كده وعسول كده خليه يقول اسمه قدام الكاميرا كده حاضر ما كان شو عم بخبره طب لحظه بدي اخبركم انه في ايفال
اه ما احنا عارفين في بالصدفه انا انيس اتصلت على امي وبيي وين ما اه فعلا بقى اللي هو فاهم يعني واحد يعني ست مثلا سؤال خلاص سلمنا عليهم ولادهم بالليل بقى سؤال وهي مثلا تقول لي والله ابن يوسف مثلا بيحبك فجاه لا يوسف ده بالليل موجود فاهم اللي هو ماشي انا يوسف بقى ابن ابن طلع من برونو مارس مش قلق طيب بس حليت عنه لبرونو مارس بس اه صفا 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 قالوا لي هذه كمان قالوا لي صفا يا زهر كله من وراك بلاش عالي قالوا لنا كتير بلاش عالي بلاش صفا صفا شنطير بلاش عالي قالوا كل ما يطلع إيهاب على المسرح نستنى الحمد لله لسنا احنا نروح نشوف بكيف مروان السلام عليكم شفتك كثير ضرب مع هاد ما في لا انا رح تشوف رح تشوف قالوا شيء قول يا رب الفرق ما بيني وبينك انك حبيبنا وناس تكلموا لا مش كتير بس اللي هو يعني مثلا في ناس نقف معاها نتكلم ونحكي شويه يعني وانت قالوا لك يا اخي في ناس بتكلمنا معاها مش على واو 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 شو قالوا لي ما عارف نسيت نسيت شو قال لك اخر همي انا مش انت قالوا لي بالك لا بنت بلادك شباب بزاف ما بعرف انا بغيت ما بغيت كيف غلطتو الناس كامل هذا الحبوب كل واحد يغلط صح الناس بزاف يحبوا